يمكن مشاهدينا الكرام لعقار جديد لعلاج السعال المزمن أن يحد من معاناة كثير من الأشخاص الذين يعانون من السعال المزمن. نعم هنادي، بعد أن قضى البروفيسور سويرندر بيرينغ طبيب الرئة تجربة عالمية وجدت أن عقار جيفا بيكاسنت يقلل من سعال الشخص بنسبة تصل إلى 60%. وفي حال حصل البروفيسور على الموافقة فسيكون العقار التجريبي أول علاج جديد منذ أكثر من 50 عاما للتخفيف من أعراض الحالة المنهكة. ويعرف السعال المزمن أو المستمر بأنه السعال الذي يستمر لأكثر من 8 أسابيع. ويقدر اختصاصيو الرئة أن ما بين 4 إلى 12% من سكان مثلا المملكة المتحدة يعانون منه، وفي كثير من الحالات يكون ذلك بسبب إصابتهم بالربو أو اضطراب الانسداد الرئوي المزمن أو أي حالة أخرى تؤثر تأثيرا خطرا على تنفسهم. لمناقشة هذا الموضوع نسعد باستضافة الدكتور محمد حسن الطراونة الاختصاصي في الأمراض الصدرية والتنفسية. صباح الخير دكتور طراونة. ما أسباب السعال المزمن وهل له علاقة مباشرة بالمناخ، عندما نعرف مثلا بأن سكان لندن من 4 إلى 12% من سكانها يعانون منه؟ هل له علاقة مباشرة بالمناخ؟ صباح الخير، يعطيكم ألف عافية. أولا، السعال المزمن يعرف بأنه السعال الذي يستمر لمدة لا تقل عن 8 أسابيع. أما السعال الحاد فهو السعال الذي يستمر لما لا يقل عن أسبوعين. فالسعال هو ردة فعل الجهاز التنفسي نتيجة دخول المحفزات إلى المجاري التنفسية، وبالتالي تصدر هناك إشارات من الدماغ بضرورة تنظيف المجاري التنفسية، فيصدر هذا الصوت وهو السعال. السعال نعم. المزمن هو مشكلة من المشكلات التي نعاني منها كثيرا بسبب أن قد يكون للسعال أسباب مثل الإفرازات الأنف في البلعوم أو الربو أو التحسس القصبي أو الارتداد المعوي المريء. وفي الكثير من الأحيان نجري العديد من الفحوصات والإجراءات ولا نستطيع الوصول إلى تشخيص، فقد يعاني. نعم، إذا أردنا أن نعود إلى هذه الدراسة وعن هذا العقار الذي يدعى جيفا بيكسانت، برأيك يعني هل هو فعلا سيحدث ثورة في مجال هذه المسألة والمشكلة الطبية، وهل هو فعال 100% لكل أفراد المجتمع ولكل الأعمار، ومما يتكون ما هي تركيبته؟ أولا، هذه الدراسة التي أجريت وأديرت بإشراف كينجز هوسبيتال أو كينجز كوليدج، هذه الدراسة ونشرت في مجلة لانسنت، أن هذه الدراسة تبين أن هذا العقار يعمل بطريقة إيقاف مثبطات P2X3، وهذه المستقبلات موجودة في الأعصاب الطرفية التي تغذي الجهاز أو الجهاز التنفسي، والتي تستقبل الأوامر من الدماغ بالقيام بردة فعل السعال. فهي نوع جديد من أنواع الأدوية المضادة للسعال. فهو حسب الدراسة التي نشرت أنه يقلل من احتمالية حدوث السعال بنسبة 60 إلى 70%. وأيضا تم استعمال هذا العقار في اليابان وفي سويسرا، وجاري الآن دراسته في كل من الولايات المتحدة وبريطانيا لاستعماله كعقار مضاد للسعال. فهو علاج مهم جدا لنا كأطباء في الأمراض الصدرية، لأن هذه المشكلة الشائكة التي نعاني منها في بعض الأحيان لا يتم التعامل معها بالعديد من العلاجات والمستحضرات، وفي بعض الأحيان لا تكون دون جدوى.
فلذلك هذا السعال يساعد كثير، هذا العقار يساعد كثيرا في التخفيف من أعراض السعال، لأن السعال في بعض الأحيان إذا كان مستمر ومتكرر قد يؤدي إلى حدوث حالات من الإغماء، وقد يؤدي إلى حدوث الاستفراغ، وأيضا قد يؤدي إلى حدوث آلام في العضلات أو في الصدر نتيجة السعال المتكرر، وخصوصا عند كبار السن والذين يعانون من هشاشة في العظام. قد يؤدي في بعض الأحيان إلى حدوث شعر في العظام في الأضلاع، وبالتالي فهو له أضرار كبيرة، وقد يؤدي أيضا إلى حدوث حالة من سلس البول، وهذا أمر محرج للكثير من الأشخاص ويؤدي إلى اضطراب في حياتهم الاعتيادية. نعم. فلذلك هذا العقار له أهمية كبيرة في المرحلة القادمة. شكرا لك دكتور محمد حسن الطراونة، الاختصاصي الأمراض الصدرية والتنفسية. حسام، نحن معودين يمكن على